بسم الله الرحمن الرحيم. الأخوة الأفاضل، تحية لكم من شركة الزيتون للسفر والسياحة. اليوم راح نقدم لكم الدرس السابع من سلسلة دروس التدريب على نظام الحجز غاليليو. مثل ما تعرفون اللي متابعين محاضراتنا، بالمحاضرة السابقة تعرفنا على كيفية استدعاء الحجز. حجز سويناه أو عملناه مسبقا نستدعيه عن طريق PNR أو عن طريق لقب المسافر. موضوعنا اليوم راح ناخذ تسعير الحجز. تسعير الحجز احنا لحد هاي اللحظة كنا الحجوزات اللي نسويها ننهيها قبل عملية التسعير. اليوم راح ننتقل إلى مرحلة ثانية هي تسعير الحجز. طبعا تسعير الحجز هو أشبه ما يكون باتفاقية ما بين مكتب الخطوط أو شركة السفر وما بين الخطوط الجوية. يتم الاتفاق على سعر المقعد وتثبيته على هذا السعر لضمان بقاء السعر، يعني السعر ما يتغير علينا طالما أنه الحجز لا زال نافذ. العفو. فاليوم راح نبدي بحجز بسيط حتى ما ياخذ من عندنا وقت، لان تدرون وقت التسجيل محدود. فراح نبدي بحجز بسيط ونوصل الى مرحلة التسعير. راح ننتقل مباشرة الى واجهة النظام. راح نطلب إتاحية باستخدام الأمر FS BGW بغداد، مسافر يروم الذهاب من بغداد إلى اسطنبول، لنفترض يوم 28 جانيوري. كود اسطنبول، مطار اسطنبول IST. وهذا المسافر يرجع من اسطنبول يوم 6 فبراير. 6 فبراير BGW يرجع إلى بغداد. راح نطلب الإتاحية من النظام، نشوف شنو اللي راح يطلع لنا، شنو الرحلات المتوفرة، وأكيد راح نختار أرخص الأسعار وأفضل رحلة اللي هي دائما تكون مباشر. طلعت لنا الإتاحية. أول خيار تسعير أو أول خيار انطانا على طيران الأطلس عفوا أطلس جلوبال. السعر $248 للذهاب والعودة، وهذه تفاصيل الرحلة أمامكم. مثل ما تلاحظون من بغداد إلى اسطنبول الإقلاع الساعة 5 صباحا، الوصول 7:55. العودة يوم 6 فبراير من اسطنبول إلى بغداد الساعة 23:40، الوصول 2:35 الفجر بتوقيت بغداد. مباشرة راح ندخل إلى كلمة بوك المفعلة، نضغط عليها. مثل ما تلاحظون انتقلت تفاصيل الحجز إلى اللوحة البيضاء، نفس تفاصيل الحجز. الآن راح نبدي بعملية الحجز. ومثل ما تعلمنا سابقا أول مرحلة هي إدخال اسم المسافر أندوت مصلح /ليث اللقب مصلح الاسم اسم المسافر ليث. انتر. ظهرت لي النجمة هنا، هذا إشارة من السيستم أو من النظام إلى أنه إدخالي كان صحيح. الآن راح أدخل معلومات الشركة القائمة بالقطع بالإيعاز CM/. الآن أنهي الحجز. أنهيت الحجز. حصلت هذه المرحلة على رقم PNR 600 C22. اسم المسافر هنا نزل، وهذه تفاصيل الرحلة. الآن راح نبدي بعملية تسعير هذا الحجز. إعادة التسعير اللي من خلاله نحصل على أفضل سعر على هذه الرحلة هو FQC.
هذا هو إيعاز التسعير حتى يسعر لي هذا المقعد بأفضل سعر متاح على هذه الرحلة. FQC. بعدها مباشرة أدخل كود الطيران. أنا الطيران هنا عندي على الأطلس جلوبال، الكود مالته KK. مباشرة ورا FQC راح أكتب KK. إذن إيعاز التسعير عبارة عن مقطعين. المقطع الأول ثابت، هذا يكون FQC. المقطع الثاني يتكون من حرفين اللي هو كود الطيران. انتر. عرض لي السعر. الآن حاليا أني دا أقوم بصدد عقد اتفاقية مع شركة الطيران بالموافقة على هذا السعر. عرض لي كل تفاصيل السعر بما فيها الفير والتاكس وكل الأمور. طالما أني موافق على هذا السعر راح أوقع توقيعي، يعني موافقتي على هذا السعر R.LJ وأنهي ER. في عملية التسعير مرتين نقوم بعملية الإنهاء، مرتين ندخل إيعاز ER في عملية التسعير. نلاحظ بعد أن انتهت عملية التسعير ظهر لي هنا فايل جديد اللي هو فير فايل. طلع لي السعر اللي تم التعاقد عليه أو الاتفاق عليه مع الخطوط. هذا السعر هو اللي تريده من عندي الخطوط مقابل هذا المقعد. حاليا هذا الحجز أصبح حجز مبدئي مسعر، يعني طالما الحجز باقي فالسعر ممكن أن يتغير. لهنا نكون تعرفنا شلون نجري عملية الحجز، حجز المقعد، ونحصل على PNR، ومن ثم نسعر المقعد. لنفترض أنه أنا هذا الحجز ما أحتاجه بعد، أو المسافر عدل عن السفر أو غير رأيه أو غير تاريخ السفر. فحتى أكنسل هذا الحجز لازم أكو مرحلتين. المرحلة الأولى ألغي فايل التسعير. بعد أن ألغي فايل التسعير راح يتحول الحجز من حجز مسعر إلى حجز غير مسعر. بعدها راح أكنسل الحجز مثل ما تعلمنا بالمحاضرة السابقة باستخدام الإيعاز XI، نكنسله كحجز غير مسعر. حاليا أنا أمامي هذا حجز مسعر. راح بالبداية مثل ما قلت لكم ألغي فايل التسعير باستخدام الإيعاز FX All. انتر. أوقع R.LJ وأنهي ER. هنا تم إلغاء فايل التسعير. مثل ما تلاحظون من هنا انحذف فايل FF، انحذف من اللوحة. تحول هذا الحجز من حجز مسعر إلى حجز غير مسعر. راح أجي هسه أكنسله باعتباره حجز غير مسعر باستخدام الإيعاز XI اللي تعلمناه بالمحاضرة السابقة. أيضا أوقع R.LJ وأنهي. وهذا أكون عفوا، بهذا أكون قد كنسلت الحجز المسعر. أعيدها. إلغاء الحجز المسعر يتم بمرحلتين. المرحلة الأولى إلغاء فايل التسعير باستخدام الإيعاز FX All وأوقع وأنهي. المرحلة الثانية راح يتحول الحجز بهاي المرحلة راح يتحول إلى حجز غير مسعر. أبدي أكنسله باعتباره حجز غير مسعر باستخدام الأمر XI. أتمنى أن تكون هذه المحاضرة مفيدة للجميع، وتقبلوا تحياتي المهندس ليث جواد مصلح، المدير التنفيذي لشركة الزيتون للسفر والسياحة. ونلتقيكم بالمحاضرات القادمة حتى نتواصل وياكم لتكملة منهاج التدريب على نظام الحجز قاليلو. وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.